يصور الزمان ويعود للوراء مليارات السنوات. معجزة هندسية كلفت 10 مليارات دولار و26 سنة من البحث والتطوير، وشارك في صنعه عشرات الآلاف من العلماء والخبراء. مشوار طويل ينتظر جيمس ويب أكبر تلسكوب في التاريخ، وهذه هي الصورة الأولى التي التقطها، والتي كان واضحا أن الهدف منها ما هو إلا الاستعراض من قبل القائمين. ولا تغرنك هذه البقع الصغيرة التي بالكاد تبدو واضحة، لأن في كل بقعة تظهر هنا لامعة كانت أم خافتة ربما تساوي حجم مجرتنا أو أكبر، وتحتوي على قرابة 400 مليار نجم. لكن بماذا تفيدنا هذه الصورة أو غيرها؟ وما الذي يمكن أن نحققه من خلالها؟ التلسكوب المعجزة. الصبر والوقت والمال إلى حد كبير، 3 أمور احتاجها علماء ناسا في 26 سنة الماضية، وهم يحاولون إنهاء مشروع أكبر تلسكوب عرفه التاريخ. بدأت الحكاية عام 1996 عندما اقترحت لجنة من علماء الفلك تعمل مع وكالة الفضاء إنشاء تلسكوب فضائي من الجيل التالي، يكون قادرا على النظر إلى مسافة 13 مليار و600 مليون سنة ضوئية للكشف عن ضوء الأشعة تحت الحمراء الذي يسافر إلينا منذ 200 مليون سنة فقط بعد الانفجار العظيم. وتوقعوا أن التلسكوب سيكون جاهزا للإطلاق بحلول عام 2007، وستبلغ تكلفته 500 مليون دولار فقط. لكن الحسابات اختلفت كثيرا، فقد تأخر موعد الإطلاق إلى عام 2021. وأما بالنسبة للتكلفة التي قدرت ب500 مليون دولار فقد تضخمت إلى أن وصلت إلى 10 مليارات دولار. وبعد أن تم الكشف عن الصور الأولية التي التقطها التلسكوب بحضور الرئيس جو بايدن، يمكن القول أن الأمر كان يستحق كل هذا الجهد والمال، وذلك بحسب الخبراء. يعمل تلسكوب ويب في طيف الأشعة تحت الحمراء، ويتكون داخله من مرآة مقعرة قطرها 6 أمتار ونصف، تتألف من 18 مرآة سداسية مطلية بالذهب ومصنوعة من البريليوم المعدني النادر، مما يسمح للمرايا بأن تكون عاكسة بنسبة 98% مقارنة بانعكاس نسبته 85%، وهي النسبة النموذجية للمرايا القياسية. ومن الحقائق الغريبة والمتناقضة حول التلسكوب فإن أحد جانبيه شديد الحرارة، وأما الجانب الآخر فهو أكثر برودة من القارة القطبية الجنوبية، وذلك لأن أحد الجوانب سيواجه الشمس، وأما الجانب الآخر فيحتوي على المرايا والأدوات. لكن ما هي المهام التي يمكن أن يقوم بها التلسكوب؟ وما هي الفائدة التي يحققها؟ اكتشاف طفولة الكون. تم وضع تلسكوب جيمس ويب على بعد أكثر من 1,000,000 كيلومتر ونصف من الأرض، يدور على الشمس ويقع في نقطة لاجرانج الثانية، وهي نقطة ينعدم عندها تأثير جاذبية جرمين سماويين كبيرين على جسم ثالث أصغر حجما، مما يجعل حركته تتبع حركة الجسمين الكبيرين. ومن خلال الصور التي يلتقطها يتوقع العلماء أن يكونوا استنتاجات حول تكوين المجرات الأولى، كما يدعوا أنهم سيقوموا باستكشاف الأيام الأولى للكون، أي قبل حوالي 13 مليار و800 مليون سنة، وذلك بعد بضع مئات من ملايين السنين من الانفجار العظيم. فمهمة تلسكوب جيمس ويب مثل آلة زمن بقدر ما هو آلة مراقبة، فكلما كان التلسكوب يرى بعيدا في الفضاء كلما نظر بعيدا في الوقت، وذلك نظرا لأن الصورة المأخوذة من الأجسام البعيدة تستغرق وقتا طويلا للوصول إلينا. سيستخدم علماء الفلك أيضا تقنية التلسكوب لدراسة الغلاف الجوي للكواكب في مجرتنا درب التبانة، على أمل اكتشاف علامات للحياة، بالإضافة لدراسة المكونات الجيولوجية للكواكب خارج المجموعة الشمسية. برأيك، هل يحقق التلسكوب الفوائد المتوقعة من قبل العلماء؟ وكيف ترى الصور الأولية التي التقطها؟